لا بس الكشاف ده سليم بقى. خليك هنا شويه، ما تبص هنا شويه. انا حد بيضيق فانا مشيت على لا ده كتير، ده مش يبقى هيطلع 20 معاك اهو. ثواني يا راجل، واحده واحده علينا يا جدعان. النعمه معاك. ايه بتنور؟ لا دي شجره بقى. طلع سجن حتى عايزها ب 120 جنيه، اللي هيطلع 20 جنيه بص بقى الكوبايه دي بقى طلعها اشرب فيها بص دي جميله قوي. الواحده بتاعت 5 جنيه، ادي واحد، ادي اثنين، اللي هيطلع 10 جنيه هتطلع 10 جنيه. ودي طفله بس الطفله دي اللي هيطلع 10 جنيه هتلاقيها. ودي واحده تانية 10 جنيه. يعني الكيس اللي هتدفع فيه مفيش زيها. انا هديك كيس عليه كمان كيس يا ابني الصوت يا باشا لو سمحت. بس الحريم انت مش تعالى لي كده بعد اذنك لو سمحت. بص في ناس وراك عايزه تخش بره شويه يا استاذ. بره يا استاذي، بره يا استاذ، بره هنا يا باشا يا ريس. تعالى هنا بعد اذنك. 50 جنيه حاجات ياما. وادي كيس ب 50، ادي 2، وادي كيس ب 50، ادي 3. بكام ال3 دول؟ اسال اللي هيطلع 20 جنيه. ادي 2، ادي 3، عليهم كمان كيس 20 جنيه. 20 جنيه حاولي يا عالم. الكبيرة. طب الحجر الكبير غالي هتعمل ايه؟ معمول لك انت تجيب له وصله، في وصله بتتباع ب 10 جنيه، او عندك ادابتور، او في وصله ب 10 جنيه كده بتركبها من هنا من الزرار بتاعها، عاملين لك وصله. خلي بالك بيشتغل على الفيشه على طول. البتاع ده فيه ساعه وفي اف ام. ايه يا حاج؟ طب ما تيجي هنا يا باشا. انا قلت لك مرتين بعدين. وبعدين ممكن يتعلق من هنا، ممكن شغاله راديو اف ام تسجيل لو عندك شرايط زي ما انت عايز. ب 225 جنيه انا متراهن عليه ب 225. صلي على النبي، قول اللي انت عايزه بكام يا عم. الكلمه اللي هتطلع من بقك ان شاء الله هتمشي. كام؟ ها قول لي. 60 جنيه. اطلع بره كم العربيه؟ 80 ب 90 كام؟ 50 كده يعني كده احنا مش مظبوطين. 50 جنيه من يزود عليه، 60 جنيه من يزود، 70 يا جدع ده ب 225. 100 جنيه 70 جنيه. ها 100 جنيه من يزود، 100 جنيه من يزود. صلي على النبي. 100 جنيه من يزود. 105 ده كله عايز راديو بقى. 105 مين يزود؟ 110 عايزين يا 110 مين يزود؟ 120 120 مين يزود؟ 120 هبيع 120 هبيع والله العظيم عشان زبايني بس، والشغله مش تجاره. ايوه
انا هديك واحد والله ولا 300 ولا 200 ولا حتى 120 وحياة النبي ولا 100 جنيه. اللي هيطلع 60 جنيه هديله واحد.